بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. لعلكم تتقون. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته ज़बर को जल्दी पढ़ेंगे। वरहमतुहु लकुंतुम कुम पे क्या होगा? इख्फा। तो कीजिए लकुंतुम मिनल खासिरीन वलक़द अलिमतुम الذين نعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذونا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول इन्नहू उल्टा पेश को थोड़ा खींचेंगे, इन्नहू إنه
إنه يقول إنها بقرة لا لا فارز ولا ज़ों पे क्या होगा? ذو पे इदगाम ذو ولا بكر وآوان أوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال लाम पर ज़बर है, अलिफ नहीं है. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها. بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. بس. اللهم